جنيه والصابون بتاع المواعين ب30، يبقى كده كله على بعضه عمل معايا كام. بالنسبة للناس اللي بتقول يا حنان أنا بستهلك في الشهر 2 أو بستهلك كل شهر 1، والله ده بيفضل معايا بنات، بس هو حاجة بتشرب كده في الميزانية، فركزي في الموضوع ده، وعايزاكي تاخدي بالك من الكلمتين اللي أنا هقولهم محترم. ولا أصرف 300 و400 جنيه و200 جنيه في البند ده، مستحيل اعمل كده خالص. التوفير وان كده انا ما حرمتش ولادي، كده انا وفرت ودبرت من غير ما اجي عليهم ولا اجي على الحاجه او احتياجاتهم اللي هم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن صحه واحسن حال وراحه بال، اللهم امين. النهارده معانا فيديو حلو جدا، الفيديو المنتظر من بدايه الشهر. مشتريات شهر 8 لأسرة 6 أفراد في بند المنظفات والخزين والتلاجة كمان. 3 بنود دول بعرف أنظمهم وبأمر الله تنظيمة حلوة، وبعرف أوفر منهم مبلغ محترم. المشتريات بتاعتي هتكون من 15 يوم ل20 يوم، وكمان في بعض المشتريات هتكمل معايا الشهر بأمر الله وتتخطى معايا الشهر. ايه الحاجات اللي انا زودت في الكمية بتاعتها، وايه الحاجات اللي انا كترت في الكمية بتاعتها، وازاي الخزين يكسر معاكي من شهر لشهر، وازاي كمان المنظفات تكسر معاكي من شهر للتاني، وازاي تعرفي توفري مبلغ محترم من ال3 بنود دول. اسمعي معايا الفيديو للنهاية، هقول لك على افكار حلوة جدا هتناسب الفترة اللي جاية، وخاصة فترة دخول المدارس والدروس. صلوا على الحبيب كتير في التعليقات يا بنات، اللهم صلي وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله. ولو اول مرة بتشوفيني، انا اختك حنان، بالله عليكي لو مش مشتركة في القناة تنزلي وتعملي اشتراك، لان عندي عدد ونسبة كبيرة من المشاهدين عندي على القناة مش مشتركين. يعني النسبة اللي بتشوف القناة مش مشتركة اكتر من النسبة اللي مشتركة في القناة. ليه يا بنات؟ هو انا زعلتكم في حاجة؟ اشتركي يا حبيبتي في القناة وفعلي زر الجرس عشان لما انزل فيديو جديد يوصلك اشعار بكل فيديو. لو انت بتستفادي من الفيديوهات، يعني طالبة منك اقل طلب كده ان انت تحطي لايك للفيديو، تنسيش اللايك. وحبايبي اللي معايا في القناه من الاول مش مقصرين، ولكن يا بنات ما ننساش اللايك وما ننساش تعليق حلو منك تعليق. ويلا بينا على اول بند، واول بند معايا وهو بند المنظفات، اللي تقدري حرفيا توفري منه مبلغ محترم على مدار الشهر كله. المسحوق اللي انا بعتمده وبجيبه معاكم دايما وهو يا بنات باهي 2 كيلو. طيب باهي 2 كيلو اخبار اسعاره ايه؟ اسعاره الحمد لله كويسه جدا ومناسبه جدا. 2 كيلو يا بنات كانوا عاملين 120 جنيه. انا شايفه 120 جنيه حلو جدا، يعني سعره ما زادش خالص بالنسبه للاسعار التانية. بالنسبه لاوكسي 2 كيلو كان عامل 130 او 135 جنيه تقريبا، يعني فرق من 10 جنيه ل 15 جنيه. هتفرق معاكي في ايه؟ هتفرق معاكي ان انت ال10 جنيه وال15 جنيه دول ممكن تجيبي بيهم كيس صابون مواعين، او ممكن كمان تجيبي بيهم اي نوع مسحوق سايب وتخلطيه على ده. طيب المره دي ما جبناش مسحوق سايب لان عندي كميه مكسوره عندي من الشهر اللي فات، فهخلط ده على ده بامر الله. الكميه دي ممكن تكمل معايا الشهر على الكميه اللي عندي. وبالنسبه للصابون، جبت صابونه سافانا اللي ما بستغناش عنها في المشتريات ابدا. صابونه سافانا كانت عامله كام؟ كانت عامله يا بنات 16 جنيه. فجبت كام صابونه؟ جبت 4 صابونات. ال4 صابونات بيكفونا كام يوم؟ واحنا اسره 6 افراد بيكفونا يا بنات نقول مثلا 25 يوم، ممكن كمان يكفوني شهر. ممكن يكفوني شهر، لان الصابونه بتستحمل عن الشاور، وفي نفس الوقت كده انا بحبها. يعني انا بحب الصابونه لان الصابونه بتعيش، ما فيش حاجه اسمها بطرمان نسيت اقفله، ما فيش حاجه اسمها ابني دخل حمام واستهلك كميه كبيره من الشاور، وما فيش حاجه اسمها الصابونه هتخلص بسرعه. يعني الصابونه بتستحمل والصابونه بتعيش، والناس اللي متعوده على الصابون عارفه الكلام ده. ولكن تقدري بقى تستبدلي كميه الصابون دي بشاور. صابونه كانت عامله 16 جنيه، يعني ال4 صابونات كانوا عاملين 64 جنيه. دول بأمر الله ممكن يكملوا معايا الشهر، وممكن يعني في آخر يوم في الشهر كده أو آخر كام يوم في الشهر أجيب واحدة كمان، ولكن في العادة بيكملوا معايا الشهر. الحقيقة يا بنات الكلور، كنت جبت كيسين كلور. انا متعوده كل مره اجيب كيس، مش عارفه ايه اللي خلاني اقول للراجل عايزه كيسين كلور. والله بجيب الكيس وبيكمل معايا، ولكن يلا قلت كلمه وطلعت منك وخلاص هات الكيسين. فجبت كيسين الكلور، فيهم كيس اتفتح. ليه بقى الكيس ده اتفتح؟ ده معناه ان الكلور ده خام والكلور ده حلو. الكلور طالما بياكل الحاجه اللي هو فيها، الحاجه الخفيفه زي الاكياس زي الازاز اللي زي دي، ممكن ياكل الازازه دي كمان، يبقى
يبقى ده كلور خام وكلور حلو ومركز، تمام، ولونه اصفر كده غامق، يبقى ده كلور خام وكلور مركز، تمام. وبالفعل الكلور ده اكل معايا الاكياس وفضيته في الازازه دي. جبت كيسين الكلور كانوا عاملين كام؟ الكيس كان عامل 5 جنيه، وكمان في شويه اتفضوا معايا. حاجه اللي جبتها كمان يا بنات وهي صابون المواعين. صابون المواعين يعني ايه؟ يعني الصابون السائل، تمام. كيس الصابون ده عامل 10 جنيه. طيب فيه البعض بيبيع كيس الصابون ده ب15 جنيه ونفس التركيز ده. فعشان كده بقول لك وانت بتشتري المنظفات بتاعتك حاول ان انت تجربي 1 و2 و3، وخاصة في الحاجات السوايب اللي زي دي، لان مش كل الناس بتعمل نفس التركيبة، ومش كل الناس بتعمل نفس الخلطة وبنفس التركيز. فانا الصابون ده بتشوفوا تركيزه معايا وانا بغسل في المواعين. شوف الفيديو اللي فات كنت بغسل فيه المواعين، والله من نفس الصابون ده، رغوة ونظافة وتلميع، وصابونة كده لزجة كده وتقيلة جدا، وفي نفس الوقت لما بتضيفي لها ميه ما بتمهاش، يعني ما بتتحولش الميه لما بتضيفي لها اي كميه ميه. طبعا كل كيس من دول بكسره يا بنات ربعه ميه، يعني بكسره بربعه ميه، تمام. وبفضيهم هما ال3. الحمد لله عندي دلوقتي جيركن كبير، فعشان كده بجيب ايه؟ بجيب بال3 اكياس وبال4 اكياس. في وقت قبل كده ما كانش عندي، ما عنديش مكان، فكنت بجيب كل كيس بالطلب. جبت 3 اكياس دول كانوا عاملين 30 جنيه. دول هيكملوا معايا بامر الله 20 25 يوم، ممكن 20 يوم كده. دول هيكملوا معاكي، هيكملوا معايا. بكسر كل كيس بربعه ميه، تمام. وكده ايه؟ وكده 100 فل وايه؟ 100 فل و10. وعندي ايه كمان يا بنات؟ عندي فريدة دي كنت جبتها معاكم الشهر اللي فات، وتقريبا في اواخر الشهر اللي فات كانت عامله كام؟ كانت عامله 40 جنيه، 40 جنيه تقريبا، مش فاكره السعر بالظبط، تمام. فريدة ديت بريحه النظافه، تمام، اهي بريحه النظافة، تمام. حلوة جدا وريحتها حلوة جدا، يعني ريحتها شبه ريحة الصابون كده. أنا بحب ريحة العود، ولكن ما لقيتش عنده العود. فكده بالنسبة للمنظفات بتاعتي، أيوة هي دي المنظفات اللي بالنسبة لي هتكون حلوة جدا، واللي بأمر الله هتكمل معايا الشهر، وهتتخطى معايا الشهر الجديد. طيب بالنسبة لبند المنظفات المفروض أنا بحط كام شهريا؟ بالنسبة لبند المنظفات يا بنات بحط شهريا للبند ده 300 ل 350 جنيه، من 300 ل 350 جنيه. ولكن الشهر ده أنا جبت المنظفات بتاعتي طبعا بعيدا عن المعطر ده، لان المعطر ده انا جايباها ايه في اواخر الشهر اللي فات. يبقى دول 194 جنيه، 194 جنيه ومعانا 30، يبقى كده 194 جنيه طبعا بالكلور، لان الكلور والاريال والصابون انا جايباها مع بعض، دول ب194 جنيه، ب194 جنيه. والصابون بتاع المواعين ب30، يبقى كده كله على بعضه عمل معايا كام؟ 230 جنيه. يبقى بند المنظفات لأسرة 6 أفراد عمل معايا 230 جنيه من 300 ل 350 جنيه. يبقى أنا وفرت كام في البند ده؟ 120 جنيه. وفرت 120 جنيه في بند المنظفات. كده بالنسبة لي 100 فل و10، وكفيت بيتي. المسحوق بتاع الغسالة على المسحوق اللي موجود عندي من الشهر اللي فات هعمله خليط هيكمل معايا الشهر، يعني هتخطى الشهر الجديد بأسبوع بأمر الله. مش هشتري فيه منظفات. بالنسبة للصابون ده على صابونتين موجودين عندي من الشهر اللي فات، يبقى كده 6 صابونات هيكملوا معايا الشهر كله، وهتخطى الشهر ده، وهدخل كمان في الشهر الجديد. الصابون بتاع المواعين هو ممكن يا دوبك يدخل معايا في الشهر الجديد ب5 ايام كده بس. كلور ممكن يكمل معايا شهرين محتاجش فيهم كلور. المعطر ده بجيبه كل 3-4 شهور مرة، يعني مش بجيبه على طول، لاني بكسره مع ازازة بخاخ وبعمله معطر للصالة. بحط عليه يا بنات ميه وبحطه في الصاله في بخاخه كده. وطبعا لما بكون عامله اي حاجه او مروقه او مسحه او اي حاجه برش رشه في المطبخ. ولو وصلتي معايا لحد هنا صلي على الحبيب كتير في التعليقات، اللهم صلي وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله. وما تنسوش يا بنات اللايك، انزلي دلوقتي وحطي لايك لو نسيت تحطي لايك. نروح بعد كده لبند الخزين، تمام. تعالوا نشوف بند الخزين جبنا فيه ايه. 15 يوم جبت يا بنات 2 كيلو دقيق. طبعا ما عنديش دقيق خالص، كنت عامله معاكم الفيديو اللي هو بتاع الجرد. بالنسبه للحاجات اللي موجوده عندي، من الحاجات اللي مش موجوده عندي خالص هي الدقيق. فجبت 4 كيلو دقيق، دول هيكملوا معايا بأمر الله
15 يوم. دول بتوع 15 يوم بس، مش هقول 20 يوم ولا هتخطوا معايا الشهر ولا كل الكلام ده. بعمل فطور مشلتت، بعمل لعيالي دوناتس، بعمل كمان بقلاوه زي اللي شفتوها معايا في الفيديو اللي فات، بعمل كيكات، بعمل دوناتس، يعني حلوه جدا بالنسبه للفطير. وبعمل بيتزات ومعجنات كتير، وبتشوفوا معايا الفيديوهات هنا على القناه. كيلو الدقيق كان عامل كام؟ كان عامل يا بنات 18. الحاجه اللي جبتها بعد كده يا بنات وهي المكرونات. طبعا كان عندي كميه مكرونه من الشهر اللي فات اللي هي المكرونه الفرن، وكان عندي كمان كميه مكرونه سباكيتي قليله، وكان عندي كميه مكرونه تحمير. فقلت اما اجيب مكرونه تحمير لاني هحتاجها كتير جدا اليومين اللي جايين، يعني ناويه اغير لهم كده واشكل لهم واعمل لهم وجبات بالمكرونه دي. المكرونه الحلوه دي الجميله دي كانت عامله كام؟ كانت عامله 24 جنيه. ليه عامله 24 جنيه وانا متعوده ان انا اجيب المكرونه ديت كانت ب 19؟ وصلت 21 في اخر مره. غيرت الراجل اللي انا بشتري منه، ومش عارفه ده بسبب تغيير الراجل ولا بسبب ان فعلا المكرونه غليت. اكتبوا لي الاسعار عندكم اخبارها ايه بالنسبه للسوايب. طبعا مكرونه حلوه اهي وجميله. نعمل بقى مبكبكه، نعمل بقى بيها مثلا نص كشري، هنعمل كشري. بصوا مش هتخسر ابدا. دول 2 كيلو، الكيلو كان عامل 24 جنيه كده. وهي ايه؟ وهي يا بنات السكر خلصان من عندي، وانا الصراحه ما اتعودتش ان السكر ما يكسرش عندي. فبسأل على السكر يا بنات، فلقيت ان السكر ب27 جنيه اللي هو سكر البرنس ده. طبعا في نوع تاني انا كنت متعوده ان انا اجيبه معاكم في المشتريات، ولكن ما لقيتوش موجود عند الراجل. فجبت كام كيلو؟ جبت 4 كيلو، لان السكر الصراحه مؤثر معايا شويتين 3 في البيت يعني معايا. فالمهم يا بنات جبت ال4 كيلو سكر دول بأمر الله بمثابة كده أمان عندي في البيت. يعني أنا لازم يكون عندي سكر مكسور عندي في البيت، يعني لازم يكون عندي كيلو، 2 كيلو. كيلو أشيله للحلويات، كيلو أشيله لأي ظرف يحصل معايا، حد يدخل عليا مثلا، ما ينفعش إن البيت يفضل من غير سكر. تمام. فجبت ال4 كيلو دول، الكيلو الواحد عامل 27 جنيه. طيب بالنسبة لاستهلاك الشهري قد إيه؟ 4 كيلو. 2 كيلو بيجولوا من التموين، و2 كيلو بشتريهم معاكم في المشتريات الشهرية بتاعتي يا بنات. تمام. يبقى كده دول 4 كيلو سكر. تمام. يبقى نشيل كده السكر ونقول ان السكر ده بأمر الله هتخطى معايا اليومين اللي جايين، يعني ممكن يكملوا معايا الشهر. بس برضو انا عايزة ابدأ ان انا دلوقتي اشيل حاجات لرمضان، يعني ارحل كيلو سكر في كيلو سكر. ترحل معايا ترحل، ما ترحلش معايا اهو امانة عندي في البيت وموجود. كان نفسي ان انا اجيب لفة سكر، ولكن الاسعار زي ما انتم شايفين غاليه، فانا هستنى. الاسعار نزلت ما نزلتش الاسعار، هبدا ان انا اسرسب كيلو ورا كيلو. تعالوا نشوف الحاجات وهي الزيت. تمام. جبت ازازتين الزيت دول. ازازه الزيت دي اللي اتعودت ان انا اجيبها معاكم كل شهر. كنت بجيب نوع اسمه الطباخ. تمام. وكنت بجيب اللي هو النوع ده التاني كان اسمه الطباخ، لا كان اسمه طعامة يا بنات. فجبت اللي هي شطارة دي، جميلة جدا وكلها بركة، واللتر لتر بالظبط، وفي نفس الوقت نظيفة وملهاش ريحة خالص. بدخلها في المعجنات، بدخلها في الكيكات، بدخلها في اي حاجة بتكون حلوة جدا، ومش من الزيوت الطيارة زي ما سمعت كده. يعني مش شرط ان احنا نجيب في المشتريات بتاعتنا انواع غالية او ماركات معروفة لمجرد الاسم ولمجرد، لا، في حاجات جديدة وشركات جديدة وطالعة وعايزة تثبت نفسها. فانا شايفة ان ازازة الزيت دي كلها بركة، وان ازازة الزيت دي حلوة جدا. ازازتين الزيت دول على ازازتين الزيت بتوع التموين المفروض ان هم يكفونوا شهريا، ولكن بالنسبة لي انا جايبة دلوقتي المشتريات على اخر الشهر، يعني في اخر 15 يوم في الشهر، فدول بامر الله ممكن يتخطوا معايا الشهر الجديد ب5-6 ايام، محتاجش ان انا انزل ولا اشتري زيت. فدول كده متفلوا 10. طبعا الازازة عاملة كام يا حنان؟ الازازة من ديت يا بنات عاملة 75، لا 74 جنيه. ايوه الازازه من دي عامله 4. معرفش يعني ايه 74. بقول له طيب هي مش محصله كده؟ وقال لي هي ب74. فتمام 74 حلوين جدا. اللي جبناها كمان كنت شفته معايا في الفيديو اللي فات، كنت عامله دوره للغساله وفضيت ازازه الخل اللي عندي كلها في الغساله. وطبعا انا من الناس اللي مش بستغنى عن الخل، بحب الخل موجود عندي كده في البيت على طول. بدخله في الوصفات وبدخله في المعجنات وبدخله كمان في الكيكات، بيبقى حلو جدا جدا يا بنات. تمام. فجبت
جبت ازازه الزيت دي، لا ازازه الخل دي كانت عامله كام؟ ازازه الخل دي كانت عامله 18 جنيه. حلوه جدا، هي اسمها السندباد ومكتوب عليها خل طبيعي ومكتوب 1 لتر. تمام. هي المفروض ان هي ايه، ان هي مش ب20 جنيه، هتمشي معايا الدنيا. وجبت كمان يا بنات ربع كيلو الشاي دوت، كان عامل كام؟ كان عامل 53 جنيه. ايوه كان عامل 53 جنيه، وانا شايفه ان هو حلو جدا. طبعا ربع كيلو الشاي ده بالنسبه للناس اللي بتقول يا حنان انا بستهلك في الشهر 2 او بستهلك كل شهر 1، والله ده بيفضل معايا بنات، نقول شهرين، نقول احيانا 3 شهور محدش بيشرب الشاي غيري انا، واحيانا واحد من الولاد فين وفين نفسه لما تجيبه عليه. وجوزي طبعا اغلب وقته في الشغل، يعني ممكن يشرب مره في اليوم بس مش اكتر من كده. تمام. وجبت كمان يا بنات كيلو الشعريه ده، كنت شفت ان انا جبت شعريه او ان انا جبت الشهر اللي فات كيلو ونص شعريه، فعندي كميه من الشهر اللي فات، وشفتوها معايا في الفيديو اللي هو توفير نظام الشبعانين، اللي هو كنت عامله فيه جرد الحاجات اللي موجوده عندي. الشعريه ده كان عامل كام؟ كان عامل 24، برضو نفس سعر المكرونه. اي مكرونه سايبه ب24، بس ما سالتش على المكرونه الاسباجيتي. ليه بقى؟ لان انا عندي مكرونه اللي هي الفرن، معايا عندي كميه كبيره، فانا عايزه ان انا اخلص المكرونات اللي عندي عشان ابدا على نضيف واجيب مكرونه من اول جديد، عشان الجو حر ومش محتاجه الحاجه اللي عندي انها تبوظ. يبقى ده كيلو على عندي حوالي ربع او نص، فكده هيكونوا ايه؟ هيكونوا متفلوا 10. ايه الحاجه اللي جبناها؟ حاجة اللي جبتها بعد كده يا بنات، وهي بند التوابل، او هو مش بند يعني، بس هو حاجة بتشرب كده في الميزانية، فركزي في الموضوع ده، وعايزاكي تاخدي بالك من الكلمتين اللي انا هقولهم دول لو ما سمعتهمش مني قبل كده، وانا بحب اكررهم. تمام. جبت يا بنات ده كيس ملح ب10 جنيه. بصوا كمية كيس الملح بصوا الكمية، بسم الله ما شاء الله، كميته كبيرة جدا. طبعا اسمه ملح الخير. تمام. الكيس تقيل غير الكياس اللي احنا بنشوفها في السوق، فده الاصلي، ده مش المضروب، لان في منه اكياس خفيفة. تمام. الكيس حلو جدا جدا جدا، يعني لونه جميل وفي نفس الوقت الكيس حلو كده وكبير. الكيس من ده كان عامل كام؟ كان عامل يا بنات 10 جنيه. ملح طعام مكرر يودي ناعم، معرفش يعني ايه، يعني هو انا قريتها صح، هي يودي ناعم. فجبت ده. طبعا كنت متعوده ان انا اجيب معاكم ملح الملكه، ولكن ده انا شايفاه ان هو حلو في نفس الوقت، انا حاسه ان هو حلو، بعرفه من شكل العبوه، بيقول لك حجم اكبر. تمام. وجبت كمان يا بنات توابلي وبهاراتي. هي دي بتاعت الشهر، هي دي بتاعت الشهر. جبت يوم 15، جبت يوم 20، جبت يوم 30، جبت يوم 1 في الشهر. بجيب نوعين بس كل شهر، هما نوعين بس كل شهر. ليه بقى؟ لان انا بجدد نوعين كل شهر، وانتي تعملي كده برضو. فجبت فلفل اسود حصى، جبت ب20 جنيه، وجبت كمون برضو حصى اهو، وجبت برضو ب20 جنيه. بجيبه حصى وببدأ انقيه. في ناس بتحب تحمصه على النار، وبعد كده بطحنه في المطحنة بتاعة الخلاط، بيكون اوفر وانضف، وفي نفس الوقت كمية اكتر، هتطول معاكي وهتاخد معاكي وقتها، يعني على بال ما تخلص. دول ممكن يفضلوا معايا شهرين او شهر ونص. تمام. وبجدد كل شهر نوعين، بجدد كل شهر ايه؟ نوعين. يبقى كده توابل وبهارات وملح كام؟ عندي طبعا ملح مبهر، وكنت عاملاه معاكم في الفيديو اللي فات، يمكن الفيديو اللي فات، لا الفيديو اللي قبله، لا الفيديو اللي معرفش، كنت عاملاها معاكم في فيديو قريب. كنت مبهرة ملح بتوابل وبهارات، فعندي برطمان ملح مبهر، وعندي انواع توابل وبهارات موجودة عندي في العلب اللي موجودة دي من الشهور اللي فاتت. فدول بأمر الله هم اللي ناقصين من عندي، ودول من الأساسيات بتاعتي في بند أو بالنسبة للتوابل البهارات. وانت عارفة أساسياتك، لو مش عندك أي حاجة تبدأي في الأساسيات، تجيبي استهلاك شهر كامل من كل نوعين، تجيبي ب30، تجيبي ب40 على حسب ميزانيتك، وتبدأي تطحنيها وتحمصيها وتشيليها عندك في البيت. صدقيني دي هتغنيكي وهتوفر معاكي مبلغ محترم. ولا اصرف 300 و400 جنيه و200 جنيه في البند ده، مستحيل اعمل كده خالص، اللي هو توابل وبهارات. فجبت يا بنات النوعين دول ب40 جنيه، كيس الملح ب10 جنيه، يبقى كده 50 جنيه، مش قليل وحلو جدا، وخصصي كل شهر المبلغ ده. ولو انت بتستهلكي في الملح اكتر من الكيس ده، على فكرة الكيس ده كبير جدا، يعني المفروض ده يكمل معاكي الشهر ويتخطى الشهر كمان. تمام. ممكن تجيبي كمان كيس ب5 جنيه، يبقى ب15 جنيه. و
هنا 40 جنيه، يبقى كده 55 جنيه 60 جنيه بالكتير بالكتير تحطي لي البند ده، ما تحطيش اكتر من كده. تمام. نروح للحاجة اللي بعدها، وكده بالنسبة لبند ايه؟ بالنسبة لبند الخزين. طيب يعني ايه كده بالنسبة لبند الخزين يا حنان؟ فين باقي الحاجات وباقي المشتريات؟ طبعا لو شفت الفيديو بتاع الفرز اللي هو التوفير نظام الشبعانين، او انا هسيب لكم اسم الفيديو في الوصف لو انتم محتاجينه، او هسيبه لكم في اول تعليق لو انتم محتاجين الفيديو ده. في حاجات عندي موجودة من الشهر اللي فات، زي ايه؟ زي عندي كمية مكرونة. وفين الرز يا حنان؟ عندي رز من الشهر اللي فات، عندي حوالي يا بنات 5 كيلو رز، فانا مش محتاجة اجيب رز دلوقتي خالص ولا ازحم عندي المطبخ. بالنسبة للدقيق هو اللي كان ناقص من عندي، الشعرية عندي نص كيلو، المكرونة التحمير دي عندي حوالي نص كيلو غير ده، وعندي مكرونه الفرن. هسيب لكم لينك الفيديو بتاع الفرز، وده بالنسبه للحاجات اللي كانت ناقصاني والحاجات الاساسيه اللي ممكن تكمل معايا بامر الله الشهر كله، وتتخطى معايا الشهر ده كمان وتدخل في 5 ايام في الشهر الجديد. دي مشترياتي، بعض الحاجات هتكمل معايا الشهر، وبعض الحاجات مش هتكمل معايا الشهر واحتاج اجددها على بدايه الشهر، وهكذا. مش بلف في نفس الدايره كل مره، وبوفر من البند ده مبلغ محترم. طيب بالنسبة لبند الخزين أخد معاكي كام يا حنان؟ أخد معايا بنات حوالي 500 جنيه، واحسبوا انتوا الحسبة واكتبي له في التعليقات. تمام. يعني حوالي 500 جنيه، أنا شايفة من 800 جنيه، يبقى كده أنا وفرت بتاع 300 جنيه، فأنا شايفة إن أنا وفرت مبلغ محترم. المادة الدهنية. طيب المادة الدهنية، السمنة، عندي سمنة كسرة عندي من الشهر اللي فات، لأني كنت بستخدم زيت على سمنة للطبيخ، وده كان بيوفر معايا جدا في المادة الدهنية. بعد كده هنروح لبند التلاجة، وهنبدأ ان احنا نشوف ايه اللي جبناه في بند التلاجة، وهسيب لكم بند الخزين اخد معايا كام، المفروض هو يكون بكام، ووفرت منه كام، وهكتب لكم ده كله على الشاشة. ويلا بينا بسرعة كده نروح لبند التلاجة. حاجة افكر فيها، البيض. كرتونة البيض كانت عاملة كام؟ كرتونة البيض يا بنات كانت عاملة 115 جنيه، 115 جنيه. فجبت كرتونة البيض هتكمل معايا ال15 يوم بأمر الله. أيوة هتكمل معايا ال15 يوم، وحلوة جدا. هنعمل كيكات، نعمل معجنات، نسلق بيض، نكسر بيض بسمنة على حبة خضار. يعني شايفة ان دول حلوين جدا. ال15 يوم اللي جايين مش هجيب بيض على دخلة إلا على دخلة الشهر الجديد، مش جبت علبة الحلاوة ديت، علبة الحلاوة الطحنية، بقالي فترة ما جبتش حلاوة. تمام. دي علبة حلاوة سادة لأن ولادي ما بيحبوش اللي هو بالفول. تمام. فعلبة الحلاوة ديت عاملة كام؟ عاملة 70 جنيه، ولكن دي وزنها مش كيلو صافي، حوالي 600 700 جرام. فأنا شايفة إنها حلوة جدا وتغيير بالنسبة للولاد، لأن الفترة اللي فاتت كنت بجيب جبن في جبن في جبن في جبن، بس أنا ولادي بيميلوا للجبن أكتر من الحلاوة، يعني مفهومش غير واحد بس هو اللي بيركز على الحلاوة. فقلت اما اجيب العلبة دي ب70 جنيه، اقل من كيلو، حوالي 600 700 جرام. بعد كده وهي جبنتي، لا مش جبنتي بمعنى الكلمة، لا الجبنة دي اللي انا بحبها، يعني ولادي بيحبوها، اللي هي جبنة رودس، جبنة طري نباتي الدهن، بطعم الجبنة الشيدر، والوزن طبعا 500 جرام، يعني 500 جرام. تمام. الجبنة دي حلوة جدا، طعمها حلو وكريمية. زي ما قلت لكم كنت بجيب الجبنة القريش، وطبعا الجبنة القريش يا بنات سعرها حلو جدا بالنسبة للجبنة دي، بتكون موفرة أكتر. كانوا عاملين كام؟ كانوا عاملين 94 جنيه، يعني العلبة الواحدة كانت عاملة كام؟ كانت عاملة 45 جنيه. ونقول مثلا على 45 جنيه 2 جنيه، يبقى كده يا بنات عاملة 46 جنيه. العلبة كانت عاملة 46 جنيه، حلوة جدا. طيب علبتين الجبنة دول 15 يوم هيبقوا حلوين على علبة الحلاوة ديت، كده متفل وعشرة. وكمان كنت ممكن استغنى عن علبة الحلاوة ديت وما اشتريهاش، واكتفي بعلبتين الجبنة على البيض اللي موجود عندي. وده بالنسبة لي لبند التلاجة. بشيل من بند التلاجة جزء للبن. بند التلاجة بتشيلي له كام؟ زي ما قلت لكم قبل كده 600 جنيه، 300 جنيه اول 15 يوم بنزل واشتري مشتريات ال15 يوم، و300 جنيه تاني 15 يوم. متفل وعشرة، لا محتاجة لانشون ولا بدخله البيت، حاجة مضرة ومش صحية وانا مش عارفة مصدرها ايه، واللحمة اللي فيها مهما كان نوعها الحاجات المصنعة دي انا ما بحبها. كام؟ عمل معايا 280 جنيه.
جنيه 280 جنيه. وكمان الحاجات دي ممكن تكسر معايا هنقول يومين 3 ايام في الشهر الجديد. تمام. ازاي ممكن البيض يكسر معايا اكتر من 15 يوم؟ كرتونة البيض تفضل معايا اكتر من 15 يوم ازاي؟ لاني انا ما بستخدمش البيض او ما بسلقش البيض دايما بكسر بيضتين 3 بيضات وبعملهم عجة. دايما بكسر بيضتين و3 بيضات بعملهم فطاير كده بدقيق وخضار، بحط عليهم رشة بيكنج باودر او بحط عليهم معلقة خميرة وبعملهم على شكل البيتزات والحاجات دي. فانا بستخدم البيض وبدخله في حاجات معينة، بستخدموش زي ما هو كده. تمام. فده بالنسبة للبند بتاع التلاجة. فانا وفرت منه كام؟ وفرت منه 300 جنيه. هعين منهم 100 جنيه وهجيب بيها لبن سايب، يبقى كده هيتبقى معايا 200 جنيه توفير في البند ده بس. تخيلي. فكده انا شايفة ان ده قمة التوفير، وان كده انا ما حرمتش ولادي، كده انا وفرت ودبرت من غير ما اجي عليهم ولا اجي على الحاجة او احتياجاتهم اللي هم محتاجينها. تمام يا بنات. فده كده كان بالنسبة للمشتريات بتاعتنا النهاردة، وده كده كان بالنسبة للحاجات اللي احنا جبناها سواء كانت في بند الخزين او في بند المنظفات. هكتب لكم برضو بالتفاصيل على الشاشة او في الوصف انا البند اخد معايا كام، او كل بند اخد معايا كام فلوس بالنسبة للميزانية، واتصرفت ازاي في كل بند من البنود، وازاي عرفت ان انا اوفق مبلغ محترم لحد دلوقتي في البنود دي. تمام. فاتمنى كده ان الفيديو النهاردة يكون عجبكم، وان القناة تكون بتعجبكم، او ان المحتوى اللي انا بقدمه دايما يكون بيعجبكم، وتكونوا وتكونوا راضيين عنه. يعني انت تكوني مبسوطة وانت بتتفرجي كده على حنان، وتكوني راضية عن الحاجة اللي انت بتشوفيها، وحاسة ان انت مش بتضيعي وقتك في حاجة. والسلام. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنسيش الاشتراك واللايك وتفعيل زر الجرس. دمتم في امان الله ورعايته وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.